واحد يقول لي يا ابونا انا كل يوم وانا بنام انا بنام في حضن ربنا وبخش جوه قلب ربنا وابقى فرحان خالص، بحس ان انا مش ناقصني حاجة، واقعد اتغذى على الحب ده، وكل يوم حب ربنا بيكبر فيا لدرجة ان انا بقوم من النوم تاني يوم عايز اوزع الحب ده على الدنيا كلها. اقول له انت ابتديت تحط رجليك على الطريق الصح، غير بقى لما واحد بعيد عنكم ينام يلاقي كابوس، يلاقي نكد، يلاقي زعل. طب ده يعرف ربنا؟ ده لسه بدري عليه. انا مش بتغير ليه؟ عشان ايه؟ نقول المعادلة، عشان لسه ما عرفتش ربنا. طب انا هعرف ربنا ازاي؟ لما اخد الحب بتاعه جوايا، ادوقه وابتدي اوزعه على الناس اللي حواليا، ساعتها اقول ان انا بعرف ايه؟ اعرف ربنا.